Bon, salam alaikum les jeunes. Bon, j'ai dit, machallah, باش نزيدو نكملو la stéréoisomérie géométrique. Bon, اليوم نحكوا على le nombre de stéréoisomères تاع une molécule فيها des doubles de configuration Z ou E. بدينا هاد لا موليكول شفنا لا كونفيغوراسيون تاعها تاع هاد لا موليكول اللي فيها ان CH3OH هنا O ميثيل. قلنا عندنا هنا دو كونفيغوراسيون، هنا لقينا اون كونفيغوراسيون 2Z وهنا لقينا اون كونفيغوراسيون 4E. بيان سور نتبع لا نيميروتاسيون تاع لا شين كاربوني لا بلو لونغ 5 6 7. On a nommé la molécule, قلنا هاد لا دوبليزون ما عندهاش une configuration parce que فيها deux substituants identiques. وقلنا le nom تاع هاد la molécule c'est acide 2Z 4E. En position 2 عندي bromo, en position 4 عندي hydroxy. Bon, pour la vidéo اللي فاتت كنت ناسي الميثيل. En position 3 عندي méthyle. نكمل en 5 en position 5 عندي méthoxy. En 5 عندي position méthoxy. Hepta 2 4 6 trianoïque. Ok, trianoïque. هذا اللي نتاع هاد لا موليكول. بون هاد لا موليكول راهي en topologique, en formule topologique. وكما ديتها لكم بهاد لا formule semi-développée. COH هنا ندير كربون، هنا ندير PR، هنا ندير une doublison، هنا ندير كربون CH3، هنا كربون OH، ولكن doublison هنا O CH3، وبعدك هنا كاين كربون بيان سور، هنا كربون، هنا عندنا ان CH وهنا دوبليزون CH2. وكان عطيتها لك بهاد لافور. هادي سي اون فورمول توبولوجيك. Quelle est la différence entre topologique et une formule semi-développée? Topologique تجي en zigzag. كي تجي en zigzag نجمو نعرفو l'emplacement تاع لي substituants en avant en arrière. كي تكون formule développée بهاد la forme ou la semi-développée ou la développée, est-ce que نجم نعرف la position تاع les hydrogènes ou تاع les substituants par rapport à la doublison? Impossible. Donc هنايا الا مديت لك هادي اسكو نجم نعرف لا configuration؟ ما نجمش نعرف لا configuration. لو نون تاع لا موليكول غادي يتمد بهاد لا فورم sans configuration. معناتها لو نون غادي يجي بهاد لا فورم اسيد ونبدا ديريكتومون دو برومو الا مديت لك هاد لا فورم. اوكي، معناتها الا مديت لك une formule semi-développée معناتها عطيتك لي 4 propositions، عطيتك كاع لي possibilités. كيف هذيك كاع لي possibilités؟ هاد لا دوبليزون هنا قد تكون زاد وقد تكون او، اون دوبليزون قد تكون زاد قد تكون او. هاد لا دوبليزون قد تكون زاد قد تكون او. هادي ما عندها ني زاد ني او، ما نحكوش عليها. معناتها شحال كاين؟ هادي زاد او، هادي زاد او، معناتها كاين شحال من بوسيبيليتي؟ زاد زاد او او زاد او او زاد. معناتها كاين 4 بوسيبيليتي. معناتها كي نعطيك هاد لا موليكول ما تنجمش ايدونتيفي لا كونفيغوراسيون. اوكي، وفي هاد لو كا الا عطينا لك هاد لو كا تاع هاد لا موليكول، لا كيسيون اللي تنجم تجي تقول لك اعطيني لو نومبر دو ستيريوزومير بوسيبل. شحال عندها هاد لا موليكول، شحال عندها من ستيريو ايزومير، دونك شحال عندها من بوسيبيليتي. كي نقولوا ستيريوزومير دو جيوميتريك معناتها نحكوا على لي كوبل او زاد او زاد زاد او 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 زاد زاد. اوكي، هذه هي. حنا باش نحكوا على هاد لو نومبر دو ستيريو ايزومير pour une molécule qui a plusieurs doublisons, le nombre de stéréo isomères t'as une molécule organique est donné par la relation de puissance n avec n ou le nombre de double liaison, bien sûr CCA, double liaison
CC de configuration Z ou E. معناتها الآن هو لو نومبر تاع لي دوبليزون اللي نجمو يكونوا Z ولا E. كيما هنايا لو نومبر دو دوبليزون اللي قد يكون عندهم دي كونفيغوراسيون Z و E. شحال كاين دوبليزون؟ كاين زوج، كاين هادي وهادي. هادي ما تدخلش في الكالكول، ما يدخلش في لو نومبر ان. دونك ان هنا ايغال ا 2. ان لو نومبر في لو كا تاع لو كا بريسيدون سي ان ايغال ا 2 باسكو عندي دو دوبليزون هادي وهادي عندهم دي سبستيتيون ديفيرون. ما عندهمش دي سبستيتيون ايدونتيك في الميم كربون. كي يكونوا دو سبستيتيون ايدونتيك في الميم كربون مش شرط يكونوا اش، قد يكون سي سي ال ولا سي ما باش انا سي ايتيل. المهم دو سبستيتيون تاع لا دوبليزون كي يكونوا ايدونتيك ما تنجمش تقول زاد ولا او. اوكي معناتها يعطيك هاد لا فورم ولا ما تنجمش تخرج لا كونفيغوراسيون. هنا تنجم تحكي على ان موليكول سون كونفيغوراسيون وهاد لا موليكول عندها بليزيور ستيريو ايزومير. اوكي هنا معناتها قلنا ان ايغال ا 2 ندير ابليكاسيون لو نومبر دو ستيريو هو égale 2 puissance 2 égale à 4 stéréoisomères. Ok? Stéréoisomères. هاد les 4 شكونهم؟ كي نشوف لا موليكول شكونهم les 4؟ عندي en position 2 و 4. هاد les stéréoisomères لو كان يقول لي سيتيهم لي هاد سيتي سي stéréoisomères نقول له بلي les stéréoisomères عندي 2 Z 4 Z. Deuxième possibilité 2 E 4 E. Troisième 2 Z on بدل 4 بال E ou la quatrième et la dernière 2 E 4 Z. هادو هما les stéréoisomères possibles. Des fois يقول لك représenter ces stéréoisomères. كيف تريبريزونتيهم هادو les stéréoisomères؟ On va représenter ces stéréoisomères on représente ces stéréoisomères. وقلنا عندنا هاد لا موليكول الا بدينا بهاد لا موليكول قلنا في ليكزارسيس مثل هاد لا فورمول سيمي ديفلوبي سي بي ار هنا سي سي اش 3 سي او اش دوبليزون سي او سي اش 3 وهنا سي اش CH2. عطاني هذه قال لي رسم لي 4 ستيريو ايزومير ديريكتومون. شنو نروح ندير؟ لا شين هذه كربوني لا بلو لونغ نديرها اون زيكزاك. شحال فيها 1 2 3 4 5 6 7 نديرها اون زيكزاك هنا ديريكتومون. نرسم لا بروميير فورم نديرها اون زيكزاك ما نكسرش راسي. هذا سي او اش 1 2 3 4 5 6 7. اوكي هنا عندي acide COH. Numérotation bien sûr باش ما نغلطش. La position تاع les substituants عندي في 2 un atome de brom. En 3 عندي CH3. CH3 قد نديرها قد ما نكتبهاش باسكو في الطوبولوجيك ما نديروش لي ليزون CH نكتبو ديريكتومون ان CH3. كون نخلي كيما هكا درنا CH3 هنا في البوتشان. هنا OH en 4 OH en 5 OCH3 سوف تجيب هاد لافورم. هنا en 2 عندي دونك نعاود نيميروتي باش ما نغلطش 4 5 6 7. في 2 ما بين 2 3 عندي ان دوبليزون. ما بين 4 و 5 عندي ان دوبليزون. ما بين 6 و 7 عندي ان دوبليزون. معناتها نرسم اون فورم ماشي شرط نروح نحوس على كونفيغوراسيون زاد ولا او. نرسم اون فورم من هاد لا بروميير فورم هذه غادي تكون واحده من هذوك لي 4 ومن هذه خرج لي 3 زوتر. معناتها هنايا هذه اللي مديتها لكم مقبيلات هذه لا فورم كون نخرج لا كونفيغوراسيون غادي نخرج في اون كونفيغوراسيون هنا 2 زد 4 او. اوكي دونك هذه سي اون كونفيغوراسيون 2 زد 4 او. باش نخرج لا دوزيام كونفيغوراسيون لي 3 زوز شنو راح ندير؟ باغ اكزومبل شنو ندير باش نخرج اون اوتر؟
باغ اكزومبل نسوفغاردي كونسيرفي وانا نقول كونسيرفي وحده ونبدل وحده كونسيرفي 2 زد ونبدل 4 او 4 او كنبدلها نردها 4 زد باغ اكزومبل راني باغي نحوس على 2 زد 4 زد 2 زد تقعد كيما راهي 4 او تولي 4 زد شنروح ندير نبدل ما بين هاد لو سبستيتيون وهاد لو سبستيتيون اللي يكونوا في البوتشان هذا نحطه هنا وهذا نحطه هنا et j'obtiens cette forme. معناتها نحكم غير لي سبستيتيون تاع ان اتوم دو كربون ماذا بيكم اللي يكون في البوتشان ما تروحوش تبدلوا هذا لو سبستيتيون تاع هذا تاع هذه واحد لاشين بدلوا ليكم في لوست كوتي اللي يكون كيما نقولوا سبستيتيون صغير بدلوا له لومبلاسمون تاعه هنايا او اش هنا اون دوبليزون ان بي ار هنا سي اش 3 قلنا او اش هنا شتولي عندي تولي عندي هاد لا فورم دوبليزون تولي الفوق وهنا تحت يولي عندي الاوميتيل وهنايا هادي تقعد 2 زد هادي شتولي عملها لومبلاسمون تاع لي سبستيتيون بريوريتير تولي 4 زد اوكي ومن بعد اش ندير نعاود الميم طرافاي نبغي نحوس باغ اكزومبل 4 زد خليها هادي ردها 2 او 4 زد 4 زد خليها ونبدل او باش نبدل ما بين لاسيد والبي ار لي سبستيتيون تاع الكربون نبدل لومبلاسمون تاعهم هذا نرده لتحت وهذا نرده لفوق شنو نلقى هاد لا فورم البي ار يجي الفوق والتحت يجي سي او اش لاسيد et j'obtiens هاد لا فورم بيان سور الكاد زاد يقعد كيما راه هنايا كنفيريفي هنا لومبلاسمون تاع هذا راه بون او اسمو طرافاي دونك هنا لو بي ار مع من مع لو سبستيتيون بريوريتير دونك لو بي ار مع هاد لو كربون راه هاد لو كربون غادي تكون 2 او هادي 2 او والكاد زد تقعد كيما راهي 4 زد ولا ديرنيير نردها 4 زد نردها او قلنا زد او زد او زد باقي الاو معناتها الاو هادي نردها كيما كانت الاو نخليها هادي البي ار او اش تقعد 2 او وهذه ردها كيما كانت هنا ردها 4 او معناتها الاو ميتيل يجي الفوق ولا دوبليزون تجي لتحت وهنا جوبتيان 4 او 2 او اوكي هما لي سبستيتيون تاع 4 او هما لي سبستيتيون تاع 2 E. Donc, les stéréoisomères possibles pour cette forme. Ok? كاين 4